ممثل بابل بالدوري لكرة السلة نادي الحلة فجأة ما راح يلعب، ليش؟ وهي الفرصة للثنائية، ثنائية رائعة. مو فشل بالفريق ولا ماكو لاعبين، بس لأن أصلا ماكو دوري. كرة السلة العراقية دخلت بنفق مظلم سببه فشل إداري متراكم، سنين من التخبط وسوء الإدارة. الموضوع ما مر مرور الكرام، هنا الاتحاد الآسيوي تدخل وأقصى الاتحاد العراقي لكرة السلة، وهنا الصدمة الأكبر، لاعبين المنتخب استدعوهم ورفضوا لأن أصلا مشكلة الدوري بدون حل، واليوم العراق ما عنده لا منتخب ولا دوري، ونادي الحلة تو بلش يحقق مراتب مشرفة، وتعب السنين راح ضاع بلحظة. الخلاصة لما تغيب الرقابة هذا اللي يصير.